لأسباب صحية علاجية. يرسل عديد المرضى المحتاجين للعلاج الفيزيائي إلى مركز العلاج بمياه البحر. تنوعت الخدمات واختلفت من مريض إلى آخر بين العلاج بالتدليك أو بالمياه. أنا c'est surtout pour un entretien musculaire, voilà. Donc ندير principalement la piscine. Oui, chaque année, la CNAS, puisque عندي 100%, donc تمد لي une prise en charge de 100%, ونجي نجوز هنايا un séjour. عندي اضرار في الركبه، في ال genou، عندي une scie discale، وحاشاك عندي les chevilles كيما اللي يوجعوني. شحال عندك؟ عندي هذه la deuxième semaine. جينا في اطار الخدمات الاجتماعيه، la CNAS، تحصلنا على un séjour هنايا. من 2003 وانا هنايا، شغل داري ولا غير شغل داري، chaque année نجي. انا شوفي، انا عندي ندير la rééducation، نجي parce que déjà انا ندير la rééducation في l'hôpital بوشاوي، alors كيما الصيف يروحوا congé نجي ندير لهنا، parce que le médecin تاعي قال لي ما تحبسيش la rééducation، alors il faut pas arrêter la rééducation. نجي نكمل هنا في الصيف، كل صيف كي يكونوا يروحوا هما congé انا نجي لهنا. وبفضل اتفاقية الشراكة، بات المؤمنون اجتماعيا من الأجراء والغير أجراء يستفيدون من خدمات المركز التي أصبحت اليوم في متناول الجميع، ناهيك عن خدمات ترفيهية أخرى. حنا علينا يجوز consultation عند طبيب، الطبيب يعطينا la fiche médicale تاعو وحنا نتبعو واش عطالو الطبيب. Par exemple كيما السيد عطالو les ondes courtes. Les ondes courtes هادو ماشي quoi، هادو اللي عنده l'arthrose، عنده tendinite، عنده، نديرو له هادي les ondes courtes، c'est des rayons qui pénètrent direct لل muscle. الخدمات عندك يدير rééducation، يدير l'électro، يدير l'ultrason، عنده الماساج، عنده l'infrarouge. تاعنا يقدم خدمات علاجية كما شفتوا الفوقه وخدمات ترفيهيه. On a la plage تاع ال complexe، عندنا une plage privée تسميوها La Belle Crique، وعندنا deux piscines، une piscine pour enfants، une piscine pour adultes، كلش راهو à l'eau de mer. عندنا les chambres تاعنا الفوقه اللي درنا فيهم اسعار في متناول العائلات الجزائرية بالنسبة للعلاج وبالنسبة للخدمات الترفيهيه. وحنا عندنا اتفاقيات متعددة على كل حال، principalement les assurés sociaux، عندك la CNAS، CASNOS، entre autres. خدمات صحية وأخرى ترفيهية يقدمها المركز الوحيد للعلاج بمياه البحر للمرضى وغيرهم، قصد تعزيز السياحة العلاجية في الجزائر.